اكبر سمكه في المحيطات على الاطلاق القرش الحوت. الاسم يخض، ها انا عارف. ما هو تخيل مخلوق جامع بين مواصفات القروش والحيتان، هيبقى عامل ازاي يعني؟ اسمع القصه. الويل شارك او قرش الحوت سمكه بيوصل طولها ل 12 متر ووزنها 20 طن، عملاق متحرك رايح جاي. بس هتتفاجئ على رقمه القياسي ده انه اطيب خلق الله، اطيب من الاستاذ بهاء سلطان. على الرغم من حجمه الضخم الا انه بيتغذى على الترشيح. كمان شكله جميل قوي ومميز بالنقط البيضاء اللي عليه. وعلى فكره كل واحد عنده نقط غير التاني زي بصمه الصباع بالظبط. سبحان الله. راسه العريض المسطح وفمه الواسع اللي يقدر يفتحه اكتر من متر ونص عشان بس ياكل عوالق. وعنده الاف الاسنان الصغيره بس ضعيفه مش للمضغ. بيعيش في الميه الاستوائيه الدافيه زي الفلبين والمالديفز وفي استراليا، وطبعا كمان عندنا في مصر. مشهور بهجرته الاف الاميال بحثا عن الاكل والاستكشاف والتكاثر. بيتكاثر عن طريق البيض. الانثى بتقدر تحمل مئات الاجنه، وده يعتبر لغز للعلماء لان لسه برضو عددهم بيبقى قليل. متوسط عمره من 70 ل 100 سنه، بس معدل نموه بطيء ونضجه الجنسي بيجي متاخر، وده سبب قلتهم في الميه. الاتحاد الدولي لحفظ الطبيعه صنف قرش الحوت من المهددين بالانقراض بسبب الافراط في الصيد واصطدامه بالسفن، بس في جهود كتيره للحفاظ عليه. ويا مسهل ادينا بنحاول. عملاق بس لطيف وجميل. اتمنى ان احنا نحافظ عليه. والله بفرح لما بشوفه في البحر. في دول بتعتمد عليه كمصدر دخل اساسي زي الفلبين. يا رب الجهود تنجح وعددهم يزيد، وما تنساش هو جزء اساسي في دور النظام البيئي.